فهاد لا دوزيام بارتي ما بغيناش نعطيو مانيوالمون ديك لا فالور 10 مي بغينا نخليو الحريه ليوتيليزاتور اللي غيستخدم مثلا البروغرام ديالنا ولا الالغوريثم ديالنا هو اللي غادي يدخل ديك القيمه ديال ا صافي. دونك ما غاديش نديرو ابرون لا فالور، ما غاديش نديروها. شنو غادي نديرو في عاوتاني؟ دونك جو في سوبريمي هاد لو بلوك ولا هاد لا لين هادي كونفيرمي لا سوبريسيون، ندير كونترول اونتري ماشي. دونك هنايا خصني ندير كونترول اونتري سوبريمي تاع هادي خاويه. دونك نجي لهنايا شنو غادي ندير؟ غادي ماشي ندير افيكتي واحد لا فالور مي اجوتي ليغ. دونك نقراو القيمه ديال ا شنو غتدخل في ا. دونك هاد ليغ لا فاريابل يعني ليوتيليزاتور البروغرام يبقى واقف كيساين ليوتيليزاتور يدخل واحد القيمه ديال ا، وهذيك القيمه اللي دخل ليوتيليزاتور في الكلافيي هي اللي غادي يستوكيها في ا. دونك ديجا غادي يجي واحد الميساج كيطلب من ليوتيليزاتور دونطري ا ويطلب منه يدخل ا، وهو ديك الساعه غادي كليكي يدخل اي رقم من لو شوا ديالو. دونك دابا الالغوريثم ديالي فيه لي فاريابل، دونك هادي غنسوبريميها حتى هي. دونك نمشي للمود تكست، انا ما نديرو بها مازال ما غنستعملوهاش حاليا، خلي غير هكا. دونك ها لي فاريابل ديالي، وخين غادي نرجع للمود نورمال غنلقاها رجعت، لان ديما كيكونوا لي فونكسيون، ميمكنش يكون واحد البروغرام كبير وما فيش لي فونكسيون. دونك عندي لي فاريابل، عندي ديبي د الالغوريثم، عندي فان الالغوريثم. ها جوج لي فاريابل ديكلاريتهم. هاد لا فاريابل هادي غادي نحتاجوها من بعد، انا نقول لكم علاش نحتاجوها. بو لو مومون ها اللي مهمه بالنسبه لي حتى هادي غنسوبريميها. دونك عندي لا فاريابل ا، كنقرا لا فاريابل ا شنو يدخل ليوتيليزاتور، كان افيشي هاد الميساج وجيست اكوتي كان افيشي لا فاريابل ا. سي تري سامبل. نتيستيو l'algorithme. دونك نلونسي l'algorithme. فوالا لاحظوا معايا بان عطاني هاد اونتري ا، دخل القيمه ديال ا. دونك نديرو مثلا 100 اونتري، كتكتب لي فوزافي دوني 100. l'algorithme لونسي، l'algorithme تيرميني. دابا بغينا في هاد لا دوزيام بارتي بغينا نديرو جوج ديال لي فاريابل ماشي غير وحده. دونك غادي نزيد نديكلاري واحد الفاريابل وحده اخرى، دونك بي حتى هي نومبر، وهاد المره غادي نقراهم بجوج. دونك نمشي من هنا وندير كونترول اونتري ونديكلاري، ماشي ديكلاري اجوتي ليغ، نديرو هاد المره بي. دونك غادي يقرا ا غادي يقرا بي، من بعد شنو غادي يدير؟ غادي يقارن بيناتهم لا كومباريزون اونتر ا اي بي، اللي كبيره فيهم هي اللي غادي تافيشا صافي. دونك الا كانت ا كبر من بي غادي افيشي ا كبر من بي، كانت ا صغر من بي ماشي الكبيره فيهم تافيشا. ممكن نخليها لكم اكزرسيس بور فو. بور لو مومون غادي افيشي لي ا كبر من بي اولا ا صغر من بي اولا ا ايغال ا بي. باش غادي نديروها بلي زانستركسيون كونديسيونيل اللي كنا شفناها حتى هي في اللوغو بلس سي. دونك نديرو واحد سي، دونك اجوتي سي الوغ. دونك هنايا غادي يعطيني سي لا كونديسيون. شنو هي هاد لا كونديسيون هادي؟ هي ان يكون مثلا ا كبر من بي. نبداو بهاد الحاله هادي، كاينين ثلاثه ديال الحالات: ا سوبيريور ستريكتومون ا بي، ا انفيريور ستريكتومون ا بي، و ا ايغال ا بي. الا كانت فيريفيي الوغ شنو؟ دونك راحنا نكتبو شنو في الوغ. بور لو مومون كوشيو هاد اجوتي سينون، لان بثلاثه لي كونديسيون عندنا ضروري تزيدو هاد سينون هاد. دونك خصكم تاكدوا بانها تكون كوشي. دونك في دي بي سي دي فانسي الا كانت اكبر من بي شنو قلنا غادي تافيشا؟ غتافيشا ا كبر من بي. دونك هي ا غتافيشا ا، وموراها بما ان ديك لو سامبول سوبيريور ستريكتومون ماشي فاريابل، دونك سي ان تكست. دونك نديرو هنايا هاك، تكتب ا وحدها هاد سوبيريور، وعاد ديك الساعه لاحظوا معايا ديما لو تكست كيكون ما بين دوبل كوت، لا ميم ستركتور ديال لوغو بلس تقريبا. ودابا عندنا افيشي لا فاريابل بي.
نتيستيو هادي وعاد نشوفو هاد السينو شنو غنديرو فيها بو لو مومون. دونك الكود ديالنا مازال ما كاملش، ولكن نتيستيوه باش نشوفو واش غاديين في لا بون بيست. غادي نلونسي الالغوريثم. غندخل مثلا ا هي 100، قلنا ا اكبر من بي، دونك بي غنعطيوها قيمه صغار، دونك نعطيو 50. لاحظوا معايا 100 كبر من 50، فوزافي دوني 100، هادي نسيناها خصنا نمسحو هاد فوزافي دوني ا صافي. دونك بو لو مومون هادي هي اللي خصنا، دونك 100 كبر من 50 تري بيان، دونك صحيح. دونك هادو نسيبريميوهم، دونك سوا نسيبريميوهم بهاد البوطون هذا، اولا نمشيو مود ايديتور تكست اللي ساهل نسيبريميوهم ضيا. وديما يكون الكود ديالكم اندونتي. رجع المود ديالنا نورمال. فهاد سينو شنو غادي نديرو؟ دونك في ديبي سينو كونترول اونتري، دونك فانسي ها هي سالينا الا كانت الحاله ديال اكبر. سينو يعني الا ما كانتش شنو غادي نديرو؟ غادي نفتحو واحد لا كونديسيون وحده اخرى، سي في قلب سي، دونك سي امبريكي بحال اكسل الا كنتو شفتو ديك لي سي امبريكي، و حتى هي غنزيد لها سينو ديالها لان بقات لي دابا جوج ديال الحالات. دونك الا كانت هاد المره بي انفيريور ا ا انفيريور ا بي، ا انفيريور ا بي صافي، ا انفيريور ا بي. اوكي شنو غنديرو الا كانت غنكوبي هادشي هذا، دونك نخدم مود ايديتور تكست اللي ساهل ونكوبي هادشي هذا، كوبييه بوطون دروا كوبيي، ونمشي لهنايا وندير له كولي، اندونتي شي شويه بطابيلاسيون باش يجي قدام، وغادي نبدل فقط هاد لي سامبول، اولا نخلي ديك دائما نبداو با غير لو سامبول اللي نبدلو. واخر حاجه دونك كنظن راه ساهله دابا هنايا، سينو يعني ماشي كبر من بي و ماشي صغر من بي، يعني العكس دهاد لي كونديسيون كاملين. هنايا غادي نافيشي ايكال بي، دونك كوبي هادشي هذا ديجا راه مكوبي، دونك ندير له ريكولي هنا ونافيشي ايكال بي، دابا لو سامبول ايكال. نرجعو للمود نورمال باش نشوفو كيفاش غادي يجي. لاحظوا معايا عندي كونديسيون كبيره كاع هي اكبر من بي، الا ما تحققتش هاد لا كونديسيون شوفوا معايا، الا ما تحققتش سينو شنو غنلقاو فيها؟ غنلقاو فيها جوج ديال الحالات. اول حاله صغر من بي، الا ما تحققتش هاد الحاله غنلقاو الحاله الاخيره اللي هي تساوي بي. ولاحظوا معايا لاندونطاسيون، دونك اكبر من بي اصغر من بي تساوي بي. تساوي بي ما درناهاش لان بقات حاله وحده، ما هي الاكبر من بي ولا مصغر من بي، دونك غتكون ايكال بي. نتيستيو الالغوريثم ديالنا، لونسي الالغوريثم اونتري نديرو مثلا 125 30، 125 كبر من 30، نوليو نلونسيو نديرو مثلا هاد المرة 30 200، 30 صغر من 200، نديرو مثلا الحالة ديال التساوي مثلا 100 تساوي تري بيان. بون بغيتكم تصوبوا لي هاد ليكزارسيس هذا، سوا تصوبوا. شوف بو لو مومون انا عارف كاينين دي زيليف ما عندهمش لي ماشين، ممكن تكتبوا لي غير بستيلو ورقه وتكابتوري ديك الشيء تصوروا وصيفطوا لي اون بريفي في الاخر في الكونت ديالي ديال واتساب. concevoir avec AlgoBox un algorithme correspondant au problème suivant. غادي نطلبوا من اليوتيليزاتور يدخل واحد العدد يعني بهذيك ليغ، وهاد الفاريابل هذاك العدد اللي غادي يدخل غادي نستوكيوه في لا فاريابل اكس. سي لو نومبر الا كان هذاك العدد اللي يدخل ديفيرون دو 1 ديفيرون كنديروها بهذا الشكل هذا، هذه هي ديفيرون كنديرو
بوان ديكسكلاماسيون ايغال، هادي هي ديفيرون. في لوغو بليس كنا كنديرو انفيريور سوبيريور، انفيريور سوبيريور. لا بالنسبه لالغو بوكس كنديرو بهاد الطريقه. ديفيرون هي هادي. الا كان ديفيرون دو 1 شنو غادي يستوكي؟ غيستوكي دون اون فاريابل y، يعني غتحتاجو جوج لي فاريابل x و y، لا فالور 1 sur x moins 1 و غيافيشي لا فالور y. علاش درنا هاد لا كونديسيون ديال x ديفيرون دو 1؟ لحقاش عندي في الدينوميناتور بان x موان 1 خصها تكون تخالف صفر، داكشي علاش ما يمكنش ياخد x شي قيمه كتساوي 1. صافي. دونك هذا هو الالغوريثم، ها هو قدامكم. ممكن تدخلوا لهاد السيت ديال الجو بوكس، توتو الجو بوكس، غادي تلقاو فيه دي تيتو مخيرين كاع، واللي غادي يزيدوا يفهموكم شنو هي الالغوريثم. سينو كنقترح انكم تكتفيوا فقط بهذا الكور هذا. اللي مانتريسي كنشجعو انه يدخل لتما، واللي مازال ما فاهمش بزاف ممكن انه يعاود يتفرج لي فيديو وغادي تفهموا ان شاء الله، وغتصوبوا لي هذا بنفس الطريقه اللي عطيتكم.